خوتي؟ واش راكم؟ ça va؟ لاباس؟ بخير؟ معاكم صابر عشاء ب nouvelle vidéo. vidéo هذه يا خوتي كيما قريتو في العنوان، شحال تتقام لك رحله الى اليابان بافضل التكاليف؟ خوتي اللي ما على بالهمش، اليابان لازم لنا فيزا حنا الجزائريين باش نروحوا لها، والفيزا تاع اليابان السعر تاعها هو 500 الف دينار جزائري، 5000 دينار جزائري. تروحوا للموقع السفاره، تدخل تشيكي منها، تعمر les informations، تقرا الملف المطلوب وتروح. السعر تاعها خوتي 500 الف بالنسبة للتاشيره السياحية هذه. تذكر الطيران خوتي السعر تاعهم هو ما بين 16 مليون حتى ل 20 مليون، و capable يزيد. في مثلا راح تشري البيع سمعنا راح تشري بواحد 30 مليون كاع. خوتي افضل طريقه باش تشري تذاكر الطيران بارخص سعر هو تشريها قبل الرحلة تاعك بشهرين او 3 اشهر. خوتي الحاجة الثالثة اللي هي المبيت ولا السكن في اليابان. السكن في اليابان خوتي تقدروا تباتوا في hostel لليوم الواحد 800 ألف، كما تقدروا تباتوا في شقة لشخصين 1,300,000، زوج أشخاص، تسمى تقسموا هذاك السعر وتباتوا فيه بين زوج. خوتي الحاجة الرابعة اللي هي المواصلات والسكن في اليابان، تقدروا تروحوا في اليوم الواحد تصرف 500 ألف من قطار، ميكروبوس، وحافلات. لا انصح بالطاكسي، فاذا في العالم خوتي ما تركبوش طاكسي لان سيتم النصب عليك بطريقة قانونيه. قلت ربعه مثلا خمسه. خامس شيء هو الاكل في اليابان. خوتي تقدروا تاكلوا في اليوم الواحد بسعر 700 الف الليلة الواحده، وهذا السعر يختلف من شخص لاخر، capable يصرف اكثر، capable يصرف قل، تسمى عليك وعلى شحال تصرف واش الماكلة اللي تاكلها، تاكل في restaurant، تاكل برا. خوتي الحاجة السادسة اللي هي الترفيه في اليابان والأخيرة، الترفيه في اليابان تقدروا تروحوا المتاحف، مدينة ملاهي. ننصح بمدينة الملاهي، صح لازم يكون عندك الدولار. خوتي السعر تاع مدينة الملاهي المتاحف في اليوم الواحد هو 150 دولار لليوم الواحد، تسمى انت 3 ايام وتدخل مدينة الملاهي تصرف مع 500 دولار كي والو. خوتي هادو هما اسعار اللي لقيتهم من اشخاص في اليابان هضروها، جميع المعلومات مؤكدة ورسمية. اللي خصته تذكير الطيران اي مكان في العالم يبعث لنا commentaire ولا يبعث لنا في الانستغرام، مرحبا بكم. واللي مهتمين بفيزا تركيا وفيزا مصر وفيزا دبي مرحبا بكم تاني، انا نقدم هذه الخدمة بافضل سعر وافضل طريقه ممكنة باش تدي الفيزا تاعك. كما معكم صفر 10، نتلاقاو في فيديو اخرى، السلام.